صباح الخير خوتي، بونجور. جيسبر كو فوز الي بيان. جيت كيما نقولوا اليوم نحكي على الموضوع تاع افتتاح البارحه بوهران للالعاب البحر الابيض المتوسط، ونحاول كيما نقولوا نشوفوا ايجابيات ونشوفوا السلبيات تاعها. اولا راح نبدا الفيديو ونقول لكم باللي خوتي راكم تشوفوا ها هو الدرابو خوتي، درت مورايا درابو تاع الجيري، باسكو شعب واحد كان يقول لي كيما نقولوا هذاك الكادر هذاك الدائري يعني هو النجمه اليهوديه، وانا درتها على حسب النيه تاعي خوتي امام ربي، ما كانش على بالي انا قالوا لي كادر بولندي. درته وراني كيما نقولوا لبيت الطلبات تاعكم ببساطه وقلعتها، غير بغيت نبين لكم. بريف، الموضوع تاعنا كما قلت لكم راح يكون حول الافتتاح لوفيرتور دو لا دي جو ميديتيراني. البارح خوتي الحمد لله، البارح بينا للعالم ككل باللي حنايا بلد كبير، بلد كما نقولوا اللي نقدو نقدم لهم اي منافسه سواء افريقيه او عالميه مستقبلا. والله البارح حاجه اللي عجبتني كما نقولوا التنظيم كان جيد جدا خوتي، كان حوالي 2 سوايع ولا فايت. الالعاب الناريه ما نحكوش عليها خوتي، غير الالعاب الناريه اللي ضيعوها في الصطاد ضيعوا بزاف دراهم خوتي. هذا دليل كما نقولوا كانوا باغين كما نقولوا الحفل ينجح، والحمد لله الحفل كما نقولوا كان على طريق او هيئه 5 نجوم. جا شباب بزاف. كما نقولوا الاغاني كاع عجبتني، اغاني شابه فكرونا كما نقولوا باليامات راينا راي، واليامات كما نقولوا تاع بكري، الاغاني تاع الاعراس جات شابه خوتي. الرقص كان شباب. كما نقولوا حتى لي درون اللي دارهم في السماء، مورين فيها كاع الالعاب، كرة الطائرة كرة القدم والسباحة والى اخره، جات فري شابة خوتي، تراك مليح في الصطاد وتشوفها في السماء، حاجة شابة نفتخروا بها. هذه خوتي للعلم باش تعرفوا بلي الصين بغات دير هاد العفسة تاع الدرون كيما هكا في السماء وما نجحتلهاش، شغل طاحوا لها كاع في الارض، حنا الحمد لله راها نجحت. حاجة شابة كيما نقولوا، وبينا كيما نقولوا بينا باللي كيما نقولوا وهران والجيري راكم تشوفوا وهران خوتي بلاد الحضاره، بلاد الفن، بلاد الموسيقى، بلاد كرة القدم والرياضه خوتي. وبينت لهم باللي نقدوا كيما نقولوا نحتضنوا عده منافسات، وباغي نقولها لهم خوتي من هذا المنبر، سي سا لو طون، سي سا لو طون بور اورغانيزي اون كوب دافريك. ها والله خوتي نهضروا الحقيقه، هذا هو الوقت اللي كيما نقولوا باش ننظموا فيه كاس افريقيا، وانا راني طامع في كاس افريقيا تاع 2025. لما لا يقلعوها الغينيا ويعطوها لنا خوتي 30 عام، 30 عام او ميم با ما نظمناش كاس افريقيا، عيب والله لا عيب. 30 عام خوتي من 90 لا، وهذا هو الوقت خوتي باش ننظموا. راكم شفتوا صطاد شباب بزاف، عجبني فيه كيما نقولوا الديكور اللي كانوا يخدموا فيهم، لي كولار الالوان كانت شابه بزاف، تنوع الالوان بزاف شابه والله. داروا اسماء البلدان كذلك الداخل، كلشي بالتكنولوجيا جات شابه. الحاجه السلبيه الوحيده هي دروازها البارح طلع يقرا خوتي القرايات باش يخرج كلمه، شغل يجيب لك رقاد تحس روحك رقاد تونط صباح في القهوه كاس قهوه كحل بزاف اخوتي. معليش قلعنا به العين، راكم فاهمين قلعنا به العين. هذه هي اخوتي انا التقييم تاعي لهذا الحفل، نعطي له زعما غير حشمت ما نعطي له 10 على 10، غادي تقولوا لي تا ولد البلد ولد المدينه، نعطي له يا سيدي نعطي له 9 على 10. حفل من اروع ما يكون، شباب بزاف. ومن هذا المنبر كما نقولوا نطلبوا كما نقولوا من السلطات تاعنا علاش ما ننظموش كاس افريقيا خوتي. حنايا بلد كبير، حنا بلد كبير، راكم تشوفوا لافريك نوار بالوسائل بسيطه رب المعبود. كاميرون شفتوا لي صدي عندها صدات حلفه نظمت كوب دافريك وحنا ما ننظموش. لا خوتي انا نلقن بوين دانتيغوغاسيون باش تعرفوا باللي كاس افريقيا ما غاديش تجيب لك كيما نقولوا غير بينيفيس وغير ارباح الماليه، لا غادي ما تجيب لك السياح خوتي. ها الله يبارك، انا شفتهم البارح داخلين تاع لاغريس بداو بيهم كي دخلوا ديك الضحكه وكاع شغل تحس روحك مريح، راهم فرحانين خوتي والله، لا راهم فرحانين. علاه تلاقاو كلشي، تلاقاو كيما نقولوا بون اورغانيزاسيون، بمزيك تا غادي يدخل فرحان ويضحك وكاع غير هاك. لا من ناحيه الاكل انا راه عندي معلومات خوتي راهم تهلين فيهم، من ناحيه الاكل اطباق شابه ومقيه بروب، من ناحيه كيما نقولوا راهم كيعطوا لهم، من ناحيه المناخ عجبهم خوتي، المناخ عجبهم بزاف. حتى كيما نقولوا يا ربي يسموها هذه
المهم القريه المتوسطيه عجبتهم خوتي تاني. القريه المتوسطيه راهم موفرين لهم كاع كل الوسائل تماك، كيما نقولوا لافيل عجبتهم وصافي بليزير. هذه كيما نقولوا بيهم قادر كيما نقولوا صحابهم ولا كيما هذاك اللي شفتوه العداء تاع السربي من الاصول السربيه قاس في الانستغرام، قال لهم البنزين رخيص، قال لهم باللي زعما الشعب الجزائري شعب زعما مليح لطيف وكاع. هذه مليحه هذه خويا، تجيب لك الفايده لبلادك، تجيب لك السياح وكاع. تسمى كوب دافريك غادي تجيب لك السياح خوتي، باسكو على عيني كاع طايحه عليها. والفيفا تسمى مصنفه من الفيفا كيما نقولوا كاس افريقيا، تسمى العيون كاع عندها قادر يجوك بارسو. لهذا راني نقول ونعاود ونكرر نغتنموا هذه الفرصه خوتي، مادام كيما نقولوا البارح نظمنا كيما نقولوا ذاك الافتتاح كان من اروع ما يكون خوتي، افتتاح عالمي. انا ما عندي ما نقول، تحسوا راك كيما نقولوا الجيري خرجت قطر اللي راها داخل فيها وتبون نمدوا له التحيه من هذا الخويا السيد الرئيس عبد المجيد تبون. قال لكم مرات كوب ديمون، جاب لكم امير قطر، جاب لكم قطر كومبلي حتى هو نقلبها لكم قطر هذه هي نقولها لكم خوتي، الله يبارك. وهذه مليحه صافي بليسي، راك تشوف بلادك كيما نقولوا تنظم حاجه شابه وكاع نفرحوا، راكم فاهمين. حاجه تكون ايجابيه كيما قلت لكم نجيو نهضروا عليها بايجاب، حاجه تكون سلبيه رانا هنا يا خوتي. صافي بليزير والله لا مليحه هكا غايه. مستقبلا ان شاء الله علاه ما نظموش كوب دافريك، ونطلب من بالماضي مستقبلا راه يجي عندنا يلعب عندنا في وهران. راك تعرف الشعب الوهراني البارح الله يبارك. سي فري كانوا جايين كاع من اجواء من بارتو من انحاء الوطن، ولكن الشعب الوهراني كان بقوه، كان طاغي. راكم تعرفوا طاغي بالمعنى زعما كان بكثره ما تفهموش قصد واحد اخر. الحمد لله. نطلب من الجمال بالماضي، نطلب من السلطات، نطلب من الرئيس الجديد المستقبلي للاتحاديه يجي يلعب خويا في وهران عندنا. راك تشوف سيبورتير، راك تشوف ستاد كي داير، بركا ولا من ستاد تاع سيفري بليده وكاع ستاد شباب الله يبارك لعبنا فيه بزاف، بصح نقدر نبدلو شويه. راك تشوف ستاد عالمي، سما هذا ما تحشمش غدوه ان شاء الله تعيط لفرنسا ولا بريزيل ولا الالمان ولا الاسبان ولا الايطالي كي تجيبهم في هذا ستاد خويا ما تحشمش، كومام راسك يبقى مرفوع. راك فاهم. هذه هي خوتي وما نطولش عليكم. والحمد لله الحفل كان فات غايه، فات شباب، فات كيما نقولوا قانون كيما نقولوا مليح. هذه هي. وان شاء الله كيما نقولوا غادي نحوس كيما نقولوا نحاول ندير لكم بعض كيما نقولوا بعض الرياضات نروح نشوف هكا في لي صال وكاع ندير لكم تغطيه خوتي على لا قدني الوقت نديرها، لا ما قدنيش الوقت لا غالب بعذروني. وهذه هي خوتي. وان شاء الله كيما نقولوا الدوره غير البارح عاد بدات، تما حنا ان شاء الله كيما نقولوا ما نخموش غير على البدايه، شوفوا النهايه ثاني ان شاء الله. كيما نطلب كيما نقولوا حتى من اللاعبين تاعنا سواء من الجيدو او السباحه او البوكسينغ او كل الرياضات، كره القدم اللي رانا في مجموعه صعبه، المغرب واسبانيا وفرنسا. نطلب منهم خوتي دروك كيما نقولوا لوبجيكتيف ماشي غير باش بارتيسيبي، نو انت هنا كي راهم خايلين صافي دير انت راك المير من 45 مليون جزائري، انت هنا راك الافضل، راك المير، صافي دير لك تعطي صوره جيده. وماذا بينا الميداليات خوتي، الميداليات الذهبيه والفضيه وكاع عندك ندو خويا، مادام راك تلعب في بلادك خويا دير اللي عليك. سما انت اللي دير اوبجيكتيف، كون واش عندك اوبجيكتيف سما انت ماشي بنادم او تدخل غير باش بارتيسيبي، لا حنا ما ندخلوش غير باش نشاركوا. هذه هي خوتي. وكما نقولوا نطلب منهم كما نقولوا كل التوفيق كما نقولوا للاعبين تاعنا وزيروا رواحهم ولا سولاريديتي هذه هي تلفت لي. المهم نطلب منهم كما نقولوا يكونوا كما نقولوا مركزين غايه، باسكو هذه كما نقولوا حاجه شابه. ومن بعد غادي كما نقولوا اجيال من 2030 و40 يهضروا عليه، قال فلان دا كره دا الميداليه الذهبيه، فلان دا الميداليه الفضيه، كما نقولوا اسمك يتسطر في التاريخ. وهذه هي بلا ما نطول عليكم خوتي. سلام بيس.